السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشارك معكم واحد الكيكة ديال اللوز. هي من الطبخ الاسباني. كما قلت لكم انني غادي نبقى ندير في هذا الروبوت، واول مره غادي نديرها ان شاء الله فيها. وهزيتها من الكتاب ديال الماكينه. عندي فيه وصفات. ان شاء الله غادي نبقى ندير لكم الوصفات اللي كاينين فيه منه الوصفات. وهنايا غادي نديرها بالطريقه اللي كاتبين، يعني هنا 4 البيضات، 200 غرام ديال السكر ما يعادل كاس ونص مع مرش كاس ونص. وهنا دانون طبيعي ناتورال، ولا يكون فاني لحقاش هنا غادي ندير فيه انا فانيا. وهنا خماره من فئه 15 غرام، ودايرين 250 غرام ديال الطحين، وكاس ديال زيت الزيتون. وهنايا عندي 80 غرام ديال اللوز حمرته وغير قطعته بالموس. صافي ان شاء الله غادي نلوح البيض وغادي نلوح مع السكر وفانيا، غنخليهم حتى تيطلعوا. وديك الساعه انا غادي نوري لكم في الروبوت ان شاء الله. انا نويت بانني غاديه نطرب البيض بعدا مع السكر وعاد ندير الطحين. قال لي ولدي لا، بانهم كاتبين طوضو وكلشي غادي تلوحيه في دقه واحده. صافي وانا لحتو، وهنا درت الطحين ودرت الخميره هي الفوقانيه. صافي وغادي نريقلها ونشوف كيفاش غادي يجي هاد الكيكه اول مره غادي نديرها. ولا خرجت مزيانه غادي نوري لكم ان شاء الله. ها هي الكيكه بعد ما طابت ليا في الروبوت. ها نتوما شوفوا كيفاش جات، مع ذلك جات غليظه صراحه. واول مره كنديرها. شوفوا كيفاش جات اللون ديالها محمر وغزال. وها هي باينين فيها الطريفات ديال اللوز، ها هما كاملين، ها هما غير هادو زوقتهم بهاد اللوز من الفوق. وانا غادي نقطعها معكم ان شاء الله دابا. شوفوا كيفاش جات، صراحه جات غزاله. يعني هاد الروبوت انا شاده مع شاده بايد، داكشي علاش شاده التليفون. غادي نشدو، عاد شدو ليا ولدي. انا هذه قطعتها صراحه هي جات غزاله، غير انايا مع الموس قطعتها ما قطعتهاش مزيان. هانتوما شوفوا، هانتوما ها هي كيفاش جات. فيها هذوك الطريفات ديال اللوز، وطيبه غزاله بزاف. يعني الطياب ديالها في الروبوت، يعني الطياب ديالها جا غزال. اول مره كنديرها صراحه، وانا غادي نبقى نشارك معكم ان شاء الله الوصفات الاسبانيه. كاين بزاف عندي ديال الكيكات، وبزاف كاينين ديال الطياب ان شاء الله. الا تعجبكم هاد القناه ديالي ان شاء الله دعموني باللايك والاشتراك باش تبقاو توصلوا معايا بالمزيد ان شاء الله.